شوف، عملية انه انت تصير مرشح بمجلس المحافظات موضوع كلش سهل، ما يراد له غير قاط وثلاثة يسلمون عليك واغنيه و slow motion بالموبايل ومكان يدخلون عليه العالم و account على التيك توك. لا، خل اراويكم، هسه راح اصير مرشح. لايق للقيادة وطاقهم بي وما عايف حقوقه يموت على الحق. لايق للقيادة وطاقهم بي وما عايف حقوقه يموت على الحق. شايع صيته بد ما صار خوان. احمد يا البشير يا عنوان هالهيبه، وقت المزامط يحط خشنهم بجيبه. بنزلتك يا ابن السبع صار ثلثين المرجله هريبه، ومن يجي وقت السلم لبتها للطيبه. ها اخوتي، ها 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 اخوتي، ها ها. احمد يا البشير انت واحد بس جنك كومه، اي واحد بس جنك كومه، واحد بس.